السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير انتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا في مطبخ فاطمة. بغيت نشارك معكم طريقتي ديال الكسكسو ديالو والبلاد مختلفة. مشيت نجيب بنتي مع 12 ونص، نزلت للسويقه حيت في الصباح كيكون شوية السوق كيكون غالي، مع ديك 11 عاد كينوض الواحد بالنسبة اللي ما كيقراوش ولادو يمشي يتقدى بحال هكا. هذيك الخضيره دابا اللي وريت لكم ومعها القرعة الحمراء طاحت عليا ب 7 دراهم، وهاد السدر ديال طاح عليا بسميتو ب10 دراهم، وكسكسو حتى هو طاح عليا ب 120، المهم 140 بكنور دابا طلبنا. المهم عندكم 25 درهم غادي تعمروا الكسيعه ديالكم، لا عندكم الطيف لا ما عندكمش، وغادي تاكلوا تشبعوا كيشيط الخير. دابا عندي كسكسو هنايا غادي نغسلو، الا فيه شي غبرة ولا فيه شي حاجة بسم على بركة الله. دابا غادي نغسلو جوج خطرات باش كيجينا داك الكسكسو نقي، ولا كتكون شي حاجة ضروري خصنا نغسلو هاد الكسكسو هذا. دابا غادي نغسلو جوج خطرات. غادي ناخذ شوية ديال الزيت ديال الطياب غادي نديرها فوق كسكسو نحطو، غادي نخليه حتى يتشرب لي داك الزيت وداك الماء. نصب في هاد الكوكوط باش دغيا كنسرفي راسي. البرمة كنفور فيها كسكسو، والكوكوط غادي نردها دغيا باش كطيب ليا الخضرة. عندي هنا بصله مشلضه، عندي المعدنوس والحك حيت ما عنديش مطيشه ما بقاتليش في الدار، قلت صافي نقضي بهادي. وعندي هنايا كنور ضمط البنه باش كيجينا كسكسو ديالنا بنين. بالنسبة اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش، ولكن كيجي بنين كسكسو. دابا غادي نضيف هنا العطريه، عندي سكينجبير، الخرقوم، الابزار غادي نضيفو هنايا. غادي ندير هنايا بالقياس الزيت 3 ديال المغارف صغار. كنعطيكم العبار واخا يجيكم هذا الفيديو طويل، ولكن كنوريكم الطريقة واضحة ما كنخبي عليكم حتى شي حاجة خوتي اخواتاتي. صافي عندي هنايا 3 ديال المغارف ديال الزيت صغار، عندي هنايا الصدر ديال الدجاج. دابا غادي نخلط هاد العطريه وغادي نردها تقلى. دابا غادي نردها غادي يتفور. شوف كي ولا ناشف، راه غسلته راه ما كيجيش معجن، كيجي زوين. دابا غادي نردو يتفور. دابا راني رديت الكوكوط راه كتقلى البصله مع هاد الدجاج مع العطريه باش ندفيها الماء باش نردها طيب. دابا كسكسو راه تفور ليا التفويره الاولى حيت انا كندير الفويرات. دابا غادي نديرو هنايا باش نبقى نرشو بشوية د الماء ونخليه يرتاح الى داك الماء عاود باش نردو يطيب 3 ديال الخطرات. ودابا راه ما كنهضرش انا في الفيديو غير كنصورو حيت كيكون عندي الصداع للسرجم ديال حتى كنسالي الفيديو نمونطي عاد كنهضر، واخا نغلط في شي حاجة نعتذر منكم. صافي دابا كناخذ الماء كنرش الكسكسو ديالي. صافي دابا غادي نخليه في الاول راه كنعطيو له الماء بزاف، كنخليوه يشرب نردوه باش كيطيب. دابا غادي نخليه يشرب الماء ونردو يطيب. دابا غادي نقي الخضرة ديال الكسكسو. عندي بطاطا هنايا كيبغيوها الدراري، بالنسبة اللي ما بغاش البطاطا، اللي كيبغي الدنجال، نتوما اللي بغيتو تدخلوا في الكسكسو ديالكم. دابا غادي نقي هاد الخيزو او الجزر، يجيني ساهل. هي كنقيه باش ما تقيسوش حتى يديكم. بقى تقتصدوا وما تمشيوش بكري، الخضرة كتكون غالية، كل 11:30 عاد سيروا تقداو. بالنسبة اللي ما تقداش بالليل الخضيره ديال الكسكسو، انا ما نخلي نهار الجمعة في الصباح مع 12:30 كتخرج ليا بنتي، كنمشي للسويقه كنجيب لك التبله بحال دابا هاد الخضيره وديك القرعة الحمراء راه طاحت عليا ب 140 ريال وطريه. الله كلشي غادي ياكل كسكسو، ماشي غير غادي ندير كسكسو يطيع عليا غالي، لا سيروا على قدكم، كل واحد كيمشي على قدو. ودابا الوقت صعيبة، ومنسبه هاد الوقت راه خص بنادم اخوتي اخواتاتي يوفر شوية ديال الفلوس. دابا راه الطوارئ كيكونوا اطفال مرضين، كيكونوا حنا براسنا مرضين، كيجينا الضيف على غفلة، كتجينا بوطه كتسالى، بزاف ديال الحوايج ما كنوفروا لهمش. ضروري خصكم تاكلوا شوية وتوفروا شوية. انا راه كنهضر معكم من قلبي، راكم خوتي خواتاتي، كنعرف عليكم راسي اخوتي اخواتاتي. فاطمة من مدينة صفرو، وكنهضر معكم من قلبي. هاد القناة هذه درتها باش تستافدوا منها شي حاجة بسيطة كنشاركها معكم، وانا محتاجه بهاد القناة وانتم محتاجين باش تستافدوا. وما تنساوش تشجعوني وتبارطاجيو ليا القناة وتفعلوا الجرس واللايكات، والا كيستحق هذا المحتوى هذا. وكنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم، جزاكم الله كل خير، اللي يجعلكم هذا العمل في ميزان حسناتكم. انا بغيت ندير هاد القناة جالسة في الدار، ما عندي دخول وما كنخدمش، قلت عندي جوج وليدات، بنت وولد، انا كنعرف عليكم تاتي، بغيتكم تستافدوا ونستافد من هاد القناة، وكنشكركم بزاف مرة اخرى. اي حاجة درتها غادي نشاركها معكم اخوتي اخواتاتي. دابا راني نقيت هاد الخضرة هذه، راني غسلتها، نبقى نشارك معكم اليوميات ديالي. دابا راني غسلت هاد الخضرة، غادي نحيد ديك القرعة الخضراء حيت هي دغيا كطيب، غادي نخلي غير خيزو واللفت والبطاطا حيت دغيا كيطيبوا. والخضره الا بغيتي ديري كسكسو ما تشريوش كل حاجة منها نص كيلو، خلطوا شوية من هنا شوية من هنا وعطية يعبر لكم وكيطيع لكم رخيص. صافي دابا غادي نقطع هاد الخيزو وهاد اللفت. البطاطا غادي نخليها بحال هكاك باش ما تبقى لي هكاك. صافي راه عندي هنايا الكوكوط خليتها تشحرات. هنا الخضرة ديالنا غادي نضيف غير هذا اللفت وخيزو والبطاطا، وغادي نردهم يطيبوا حتى يطيبوا. غادي نحيدهم عاوتاني وغادي نرد ديك القرعة الحمراء والقرعه الخضراء حيت هما دغيا كيطيبوا. صافي الكوكوط غادي نسد عليها وغادي نردها طيب. صافي غادي نردها طيب. دابا غادي نقي هاد القرعة الخضراء داخله مع ديك الخضرة اللي وريت لكم ب7 دراهم، ديك الخلطة كلها ب7 دراهم. تبارك الله جاتني كمية كثيرة والبركة. بالنسبة اللي ما عندوش راه غادي ياكل كسكسو، بالنسبة اللي عنده غادي ياكل كسكسو، ولكن بالنسبة اللي ما عندوش ضروري يوفر، لان كلشي كيقدروا علينا الله سبحانه وتعالى. كنكونوا مزيانين غدا عاود كنصبحوا في شكل اخر. صافي دابا غادي نقي هاد القرعة ديالنا وغادي نغسلها وغادي نخليها تطيب لي ديك الخضيره رميت ديك البطاطا واللفت وخيزو، حيت هما كيشدوا شوية ديال الطياب. صافي القرعة ديالنا غادي نغسلها، واخا يجيكم شوية طويل الفيديو بغيت نوضحكم مزيان الطريقة ديال الكسكسو ديالي، كل واحد والطريقة ديالو. صافي دابا غادي نغسل هاد القرعة. دابا الكسكسو ديالنا غادي نردو يطيب دابا تفويره ثانية. دابا فورتو جوج خطرات. دابا الكسكسو ديالنا راه تفور، دابا غادي نحيدو. دابا غادي ناخد شوية ديال الملحة، نتوما على حسب الذوق، كاين اللي كيبغي بزاف الملحة، كاين اللي ما كيبغيهاش. وغادي نرشو شوية. دابا غادي نخلط بهاد المعلقة ديال الخشب باش ما كتحرقليش يدي. دابا عندي هنايا البواطه ديال الزبدة، على حسب الا عندكم السمن ديروه، ولا عندكم الزيت البلدية عفوا ديروها. انا كيبغيوليش الزيت البلدية الدراري، داكشي علاش ما درتهاش. حتى الزبدة راه كتجي بنينه في كسكسو، غير جربوها. دابا راه نحيت الكوكوط، راه طابت لنا هاد الخضرة، غادي نحيدهاش باش ما تخسرش، وغادي نرد ديك القرعة الحمراء والخضره. دابا عندنا الجو مغيم حيت عندنا الشتا، داكشي علاش جاني هكا التصوير فيه الضبابه. صافي راني حيدت دابا الخضرة ديالنا باش ما تطيب. دابا غادي نرد هنا القرعة الحمراء والخضره. صافي دابا غادي نسد عليها وغادي نرد القرعة الحمراء والخضره دغيا كيطيبوا. صافي رجعت معكم، كسكسو راه طاب، دابا غادي نقدمو معكم. دابا غادي نسقيه بالمرقه وعاد غادي نحط الخضرة من الفوق. تبارك الله راه نص كيلو ديال الطعام، راه تبارك الله فيه البركة، راه ماشي كيلو ديال الطعام، راه نص كيلو. دابا غادي نسقيه من الفوق باش نحط الخضرة ديالنا. غادي ندير هنا القرعة الحمراء، دابا هاد الخضرة اللي كانت عندي قبل الطايبه، دابا غادي نستفاد خيزو واللفت والبطاطا. صافي هذا هو الشكل ديال القصعه ديالنا ديال الكسكي كتجي تبارك الله. وما تنساوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس يوصلكم كل جديد. لما نتلاقاو فيديو جديد وصفه جديدة. صافي هذا هو الشكل ديال القصعه ديالنا، نتمنى تعجبكم وشاركت معكم طريقه الطعام. وما تنساوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس يوصلكم. السلامة، نتلاقاو فيديو جديد وصفه جديدة.